السلام عليكم خاوتي خياتي حبابي اللي في البازا، خاوتي اللي معايا في البازا. أنا متوجد مع محمد، نسكن في خميس مريانة ويلاقي تعين الدفلة. أنا خاوتي كنت خدام، عندي طابلة في المارشي نديروها لأحباب ربي. جا هذا الوالي مبارك بن مبارك ورئيس البلدية السابق مصطفى سحتين وجماعة قلعونا طوابل ودايرين دواسة تاع حوانت محل تجاري. قالك هنينا قلعولو طابلة نعطولو حانوت، قلعونا طوابل قبل ما يخدو لاليس طاوني ورقة استفادة محل تجاري. من بعد كي خديت لاليس مسكت اسمي مكاش اسمي، جريت في البلدية 4 شهور ليل ونهار وانا قاعد البلدية. مستقبلنيش هذا مصطفى ساعتين، وين نروحو ليه يقولك ماهوش هنايا. مرة دخلت قبضتو على غفلة، أنا هابط هو طالع، قبضتو قلتلو الرئيس قلتلو كيف القضية تاعي، أنني معوق وأني ولد بلاد وعندي طابلة وعلى بالكم بها وراك جاري وراك ولد بلادي. قالي ما على باليش، قالي أنا خاطيني تاع اللجنة هما اللي قالوكم، قلتلو أنا الدوس تاعي جبتو للبلدية وهدرت معاك نتايا، ونتايا شا قلتلي؟ قلت انت حالة خاصة تدي مكاش اللي توشيك ومكاش كدا ومكاش كدا. ومن بعد كي خديت لاليس مسكت اسمي، دوك يقولك ما على باليش بيه. تما أنا يحقروني ظلموني. هذا رئيس البلدية، هذا علي برقية رئيس اللجنة، هو رئيس اللجنة تاعهم. زيد الوالي هذا مبارك بن مبارك، ارسل الوالي وقت تبغي زواولة وراك تخرج لزواولة. أنايا كي جيت ليك هنايا في السينما، كي جيت فتحت السينما وجيت لك قبضتك قلتلك حقروني وداولي حقي، وعطيتلك الورقة، عطيتلك الاستفادة، عطيتلك، وعلاه ما رديتلي حتى خبر ليا. أنني قاعد عامين، أنا مضيع حياتي وولادي القراية، ما تقتش كيف نعيش. لكن أحباب ربي راه معاونيني، كثر خيرهم والحمد ليهم. الوالي يشوف لينا، رحت لرئيس الجمهورية هذا وكيل الدولة، كتبت له مقالة وديتولو دراسة شرع عنده ورد الشكوى تاعي. قالي ما عندي من نديرلك في هذه القضية، روح شاف دايرة ولا الوالي. أنا الوالي رحت ليه، شاف دايرة رحت ليه، وانتايا وكيل الدولة انت اللي أنا مرمو تعاون الزواولة وتعاون القلالي. هذه مش قضية، بس أكون جيت إنسان عندك إنسانية تعاوني. أنني معوق مانيش بصحتي، أني معوق. يا خوتي نحقروني في 5 مليون ولاية عين الدفل. يا خوتي وصلوا لي هذا الفيديو تاعي، اللايف تاعي، كاش مسؤولين في الجزائر يخافوا ربي، وكاين اللي فيهم خاف ربي. وعندنا الجزائريين الله يبارك قادر 1 ولا 2 مقاولين ولا أرباب عمل يعاونوك. يا خوتي عاونوني، أنا عندي طفل محروم من ظهره. هذه مرة والله الناس عطاوني بها كومونديتو تريكو تاع النار، ما عنديش. الناس راهم يقضولي لولادي، الناس خافوا ربي يا مسؤولين. رحت للجزائر هذيك وزارة الداخلية، اديت لهم قاع الدواسة تاعي قاع دفعتهم، وما حتى خبر.
يا خوتي عاونوني في وجه ربي، عاونوا أخوكم معوض، مانيش بصحتي، معوض، الله غالب عليا، ربي راه يشوف العباد راهم يشوفوا، عاونوني بنخدم على ولادي برك، نوكل ولادي ونداويهم ونقضيهم بزاف عليا، هادي الدولة مرا طيتنا والو، طيتنا مليون راهي قلعتنا 100 حاجة، 100 حاجة قلعتها وانا خافوا ربي، خافوا ربي يا مسؤولين. وكما هذا البي اللي كان هنايا والوالي وهذا رئيس اللجنة حسبينا الله ونعم الوكيل، هذا علي برقية وهذا مصطفى صحتين، حسبينا الله ونعم الوكيل، حسبينا الله ونعم الوكيل، ربي وكيله. الوالي عاوني، أني قدامك، فرصة هذيك ربي عاوني، عاوني مانيش نطيق الله غالب، أني معوض، خبيث كومبلي تعرف، بالك وصلوك لي لايف تاوي لي فيديو تاوي، قلت لهم ساهل عاونوا هذا الإنسان، بصح وين تتعاوني إلا مت، أني عندي عامين، أني لا خدمة لا صدمة، ما عنديش ناكل، قلعوا لي الملحة تاع الدراري هذي 500، قالوا لي تخلص 1,000,000، قلعوا لي قفة تاع رمضان، هاو انت وين تتعاوني يا الولد، إلا مت يقولوا لك هذاك الإنسان الله يرحمه، خفف شوية القضية تاعي عاونوني في وجه الله. الوالي عندك واحد عزيز عليك، أمك عزيزة عليك، أبويك عزيز عليك، وليدك عزيز عليك، بنتك عزيزة عليك، شوف القضية تاعك، أعطيني غير ما نخدم برك ما نوكل وليداتي، هذا ما نقول. الكرا خلصوه لي حباب ربي، كانوا مدخليني دار العدالة، البارح جاولي ناس براوية من بليدة، كثر خيرهم والحمولني، خلصولي الكرا، قضاولي داري، شنو نقولك، ولاد بلادي هنا واحد وما على بالوش بيا، أني نموت قدامهم من هنا، واحد وما على بالوش بيا، خافوا ربي يا مسؤولين، خافوا ربي. يا خوتي مشوا لي هذا اللايف بتاعي، الله يستركم، الله يستركم أخوتي، مشوا لي هذا اللايف بتاعي، الله يحفظكم، والسلام عليكم.